الله معكم أحبائي. مليارات اليورو مجمدة ودولة منقسمة واتحاد أوروبي يضغط بقوة غير مسبوقة، وفي وسط كل ذلك يظهر اسم الفائز الجديد في الانتخابات في المجر، رجل قد يغير مستقبل المجر وربما توازن أوروبا بالكامل. هنا على مدار أكثر من عقد كانت المجر واحدة من أكثر الدول إثارة للجدل داخل الاتحاد الأوروبي، وفي عهد رئيس الوزراء السابق فيكتور أوربان تصاعدت الخلافات مع بروكسل بسبب اتهامات بتراجع الديمقراطية، تدخل سياسي في القضاء، وتضييق على الإعلام، وخلافات حادة حول الهجرة. هذه التوترات لم تبقى سياسية فقط، بل تحولت إلى أزمة مالية ضخمة، والنتيجة الاتحاد الأوروبي جمد مليارات اليورو من أموال الدعم والتمويل. والأرقام ليست صغيرة، نتحدث هنا عن حوالي 18 مليار يورو تم تجميدها، وأكثر من 16 مليار يورو قروض دفاعية معلقة، وغرامات يومية بسبب قوانين الهجرة. يعني ببساطة اقتصاد كامل تحت الضغط الأوروبي. في هذا التوقيت الحرج يظهر اسم جديد، بيتر ماجار، سياسي صاعد بسرعة استطاع أن يقدم نفسه كبديل أكثر قبولا داخل أوروبا. لكن السؤال المهم، هل هو فعلا مشروع إصلاح أم مجرد إعادة تدوير للنظام السياسي نفسه؟ رغم أنه لم يتسلم الحكم رسميا بشكل كامل بعد، بدأ بالفعل باتصالات مباشرة مع قادة الاتحاد الأوروبي ومع أورسولا فون لاين، ورسائل واضحة: نريد إعادة الثقة. وهنا تبدأ أول خطوة في الصفقة الكبرى. الاتحاد الأوروبي لا يتحدث عن المال فقط، بل عن شروط سياسية عميقة. أولا، إصلاحات داخلية: استقلال القضاء، مكافحة الفساد، وحماية الإعلام والجامعات. ثانيا، التزام سياسي خارجي: دعم العقوبات ضد روسيا، عدم تعطيل قرارات الاتحاد، ودعم ملف أوكرانيا. بمعنى آخر، المال مقابل تغيير سياسي حقيقي. في المقابل، مجار لديه هدف واضح جدا: فتح الأموال الأوروبية، إنعاش الاقتصاد، وإعادة هيكلة النظام الضريبي، وتحسين صورة المجر داخل أوروبا. لكن المشكلة أنه يتحرك بين ضغطين: ضغط بروكسل وضغط الداخل الهنغاري أو المجري. أخطر نقطة في التفاوض هي أوكرانيا. الاتحاد الأوروبي يريد من المجر دعم القروض المالية لأوكرانيا، ودعم العقوبات ضد روسيا، وفتح مفاوضات انضمام أوكرانيا. لكن داخل المجر الموضوع حساس جدا. الآن السياسي الجديد في موقف صعب: إذا اقترب أكثر من أوروبا يخسر جزءا من الداخل، وإذا ابتعد يخسر التمويل الأوروبي. لذلك هو يلعب لعبة دقيقة جدا: إصلاحات محسوبة دون انفجار داخلي. وأيضا هناك عامل الوقت، هذا العامل أخطر من كل شيء. بروكسل وضعت مهلة غير مباشرة حتى شهر أغسطس تقريبا. إذا لم تنفذ إصلاحات ملموسة قد يتم فقدان جزء كبير من الأموال نهائيا. الاتحاد الأوروبي لا ينسى تجربة بولندا: تم الإفراج عن أموال بعد وعود بالإصلاح، لكن التنفيذ كان جزئيا ومشروطا كما اعتبروا. لذلك الآن بروكسل تقول بوضوح: لن نكرر الخطأ. وهنغاريا أو المجر الآن أمام ثلاث مسارات: إما إصلاحات حقيقية تفرج بالأموال بالكامل مع عودة قوية لأوروبا، أو إصلاحات جزئية وأموال تدريجية وتوتر مستمر، أو سيناريو الفشل، بمعنى آخر لا إصلاحات كافية، استمرار التجميد، وأزمة اقتصادية طويلة. هذه القضية ليست خاصة بالمجر فقط، بل اختبار لمستقبل الاتحاد الأوروبي نفسه. هل يمكن إعادة تشكيل دولة عضو، أم أن كل دولة ستبقى مستقلة القرار حتى مع العقوبات؟ في النهاية اليوم بيتر ماجار ليس مجرد سياسي جديد، بل هو اختبار للديمقراطية داخل أوروبا، مع معركة مليارات اليورو وصراع بين السيادة الوطنية والقوانين الأوروبية. والسؤال الحقيقي الآن: هل سينجح في فتح صفحة جديدة مع بروكسل، أم يدخل هنغاريا في صدام جديد مع الاتحاد الأوروبي؟ ما رأيكم أحبائي؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.